في صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين ما شاء الله. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين الله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم ما شاء الله. ما شاء الله